من الشيطان الرجيم. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. لو أنزلنا هذا وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. سبحان الله. والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار. المؤمن المهيمن العزيز سبحان الله عما يشركون. سبحان الله. سبحان الله عما